هاي السلام عليكم يا جماعة. اليوم سارين احنا تو في l'avenue، سارين على كيف هكا. هو توا بدا sens unique وتبدا توا الحفلات والواحد. عندنا موضوع بربي نحبوا نحكوه على العباد والمظاهر، واللي نعيشوا بالحق نعيشوا مع بعضنا كان بالمظاهر. ما عادش تلقى الحاجة الحقيقة، ما تلقاهاش تو، كل شيء بال masque وبال vice. يعني البس احسن باش توري وجهتك للناس خير، فهمت؟ يا سيدي، نبدا نحل فك الانستغرامات وخاصة والفيسبوك والواحد والعباد. يا ولدي، ما عادش نتصور في piscine ات، في فيلات، لا ونفس الفيلا تلقاها برشا متصورين فيها، وخاصة البنات وانواع الكراهب. يا ولدي، كل مرة وهي عطيتها كرهبة حمراء، كرهبة صفراء، كرهبة كذا. والمشكلة فاش؟ من بعد ذا الكل، في نهار عيد ولا كذا، تلقاهم كلها مطيشة، فهمني، في منصف باي تستنى في اللواجات، والكلها فادة ما لقيتش فاش تركب. هي وكل الاسطول هذاك بربي بتاع الكراهب هذاك، نحب نفهم شنو قصته. donc الكلها تكذب هكاكا، وهي الكلها، فهمني، زواولة. اللي نحب نقوله انا، ما نعيش على طبيعتنا خير، ولا بالحق فماش من عز من واحد يعيش على طبيعته. علاش باش نكذبوا؟ فقراء فقراء، عنا الضحكة، نضحكوا ونلعبوا وجونا باهي ونحمدوا ربي ونشكروه. زعما انا كي باش نكذب عليك عندي وعندي وعندي، شنو باش يزيد فيا وينقص؟ حتى شيء. ونحب ننصح برشا عباد، فما ثلاثة حاجات رد بالك تتدخل فيهم، تسأل عليهم أي إنسان، ورد بالك تزيد تقولهم لأي إنسان. هما الحاجات هذوما سيدي: ذهبك وذهابك ومذهبك. ونفسرهم. ذهبك معناها شنو في جيبك، شو عندك بالضبط، ولا فلوسك ولا كذا. هذه كلها ماذا بيك ما تسألش حتى واحد تقول شو عندك، وانت زاد ما تحكيش لحتى واحد شو عندك. وذهابك معناها منين جاي ولا وين ماشي، ولا ماذا بيك ما تسالوش الانسان منين انت ولا كيفاش، فمني. ومذهبك، مذهبك اللي هو دينك ولا دري شنو. ما يهمنيش فيك انا من اي ديانه ولا، المهم شنو بالضبط فمك الميثاق اللي بيني وبينك، كونك تعطيني الامان ونعطيك الامان، فهمتني؟ وذاك هو الاسلام. المسلم شنو هو المسلم؟ المسلم من سلم الناس من شره، من يده ولسانه، فهمت؟ نتوفر فيك القاعدة ذي خلي راك مسلم، فهمت؟ يعني نلقى الامان فيك وفي مالي وفي عرضي في، فهمتني؟ وما تاذينيش وما ناذيكش. ما عناش اما ما تملك هذاك ملكك انت. حاب نقول برشا، كما قلت لكم، نقسم المظاهر ونقسم الكذب، فهمني؟ تلقاه لابس، فهمني، وكذا، وهو مخه والله ما فيه حتى شيء، فهمني؟ واحد تلقاه معش انا حتى المتشردين لو تلقى فيهم برشا فلاسفه، صدقني. انا تعدى واحد مجنون عنا نحن يسمى، خزر لي قال لي: يا محمد علي، اليس الله باحكم الحاكمين؟ قلت له: نعم، الله احكم الحاكمين. يعني كلمة كما هذه اللي هي ايه، كلمة كما هذه غايبة على الناس اللي بعقولاتهم، لقيتها عند مجنون، عند انسان مجنون. اليس الله باحكم الحاكمين؟ الله احكم الحاكمين. والله ان شاء الله باش نعملوا كل مرة هكا، نعملوا قاعدة في الصيف هكا ونحكيو، فهمت؟ ونحاولوا هكا في بعضنا. لا لا محمد رسول الله. واحنا رانا وخيان، توانسة، جزيريه، ليبيه، رانا وخيان، كنا امه محمد وكنا لا اله الا الله محمد رسول الله. وان شاء الله نكونوا خفاف ظل عليكم، وان شاء الله نعاونوا بعضنا بالحكمة وباللي نقدروا، باللي نقدروا. نرجعوا لموضوعنا يا عباد، ربي نحو مع المظاهر، فهمتني؟ العباد ما عادش توا تتعارك على ال piscine، ومنها توا يسألوا في بعضهم معناها ال piscine بتاعها اطول، ال piscine بتاع المنزه باش تحطوا في دارها، فهمتني؟ تليفونات اخر صيحه، كراهب باك تشوفها من الدول الفقيرة كيفنا نحن، والكراهب، فهمني، اكثر نسبه بتاع كراهب في العالم. اي الكرهبة صدقني تلقاها مازالت كي خرجت وما تلقاها تدور عندنا في تونس، تقول منين؟ ما فهمتش انا منين، فهمتني؟ لكن اللي عندهم هذوما الكل ناس ضامه ببوشتها ورايزه على روحها وعايشه. انا ولي فايسك ما عنده حتى شيء. يا وديك البنات راهم يهبلوك ولا يهبلوك، تشوفهم في الانستغرام الكلها والتاميرات ديانا، الكلها فنانات، الكلها دري شنو، ومن بعد كيما قلت لك تلقاهم في باب عليوه، فهمني، قاعدين على السيكان بتاعهم وتستنى في الوطنيه، تلقاش، فهمني، نقل باش تروح ولا لواج. لا، ومن كثرة ما هي قاعدة لك الساك تحسوا ماكلة حوايج لين تحدوا، فهمني، وهي وجه ازرق فك السخانة. لا اله الا الله. تحقروا في الزواولة، وعلاش تحقروا في الزوالي؟ على كل حال، هاي السلام عليكم ورحمة الله.